عليكم في فيديو الثالث ديال الفورماسيون ديال افتر افكت. اللوجيسيال اللي كنستعملو باش نكريو هاد لي زانيماسيون بحال هكا كتشوفو في هاد الفيديو دا، سواء اليوتيوب ولا الانترو ديال دي فيديو ولا اي انيماسيون بغيتو. نبداو اول حاجه نوفو بروجي، نوفو كومبوزيشن، الاسم ديالها مثلا تيست، ريزوليسيون شحال في الفريم في سكوند، شحال ديال الثواني باغيين في هاد الكومبوزيشن هادي. مثلا غادي ندير هنا 30 ثانية. اوكي، غادي نبداو في هاد الفيديو هذا نديرو لي زانيماسيون ديال العناصر اللي كنضيفو في هاد الافتر افكت. غادي نضيف فوتو، غادي نجرها بحال هكا، ننزلها في البلاصه ديال اللاير ديال الطبقات، غادي تنزل اوتوماتيك هنايا في البريفيو فين كنشوفوها. يمكن لك انك تقاد هنايا الحجم ديالها، ولا كنصحكم انك دير كنترول الت اف، غادي تاخد الحجم ديال الكومبوزيشن اللي عطيتيها الريزوليسيون ديالها. كما قلت لكم غادي نبداو لي زانيماسيون في هذا الفيديو هذا. الا جيتو لاي عنصر هنايا ونزلتيه هنا لهاد السهم هذا، غادي يجبر ترانسفورماسيون غادي تنزلها، اجبر 5 لي زوبسيون كاينين هنايا. كاين انكار بوان، كاين البوزيسيون، كاين السكيل، كاين روتاسيون، كاين اوباسيتي. انكار بوان هي النقطة المركزية ديال العنصر ديالك. مثلا اذا كنتي غادي دير روتاسيون، غادي دير الدوران ديال هاد العنصر هذا، الاحسن ان البوان دو روتاسيون ان لانكار بوان تكون في الوسط ديالها. يمكن لك تغيرها بهاد البوطون هذا، كنت تنزلها كترجعها في اي بلاصه بغيتي. غادي نحيد غير الشفافيه باش تبان لي مزيان هكا، هي لانكار بوا تنزلها في اي مكان بغيتي. كنتي غادي دير لا روتاسيون لازم تنزل هنا، غادي نرجع هنايا باش نوصل لا روتاسيون تبان لك. البوزيسيون هي انيماسيون على لا بوزيسيون ديال العنصر ديالك. مثلا يمكن لك كما كتشوف كتحرك فيما كتقرب لواحد العدد اللي هو عندك هنا، كيبان لك واحد جوج هما صغارين، واحد كاين اليمين وواحد اليسار، منهم كتجر اليمين كيكبر العدد، يعني كيوقع الانيماسيون ديال البوزيسيون لهاد الجهة اليمين، بالعكس كيوقع الجهة اليسار. سكيل بنفس الطريقة، يمكن لك انك تكبر العنصر صغر العنصر كي بغيتي. روتاسيون قالك عشان دير دورة العنصر كيما كتشوف هنا، حيت لونكار بوا في هاد المكان هذا، لا روتاسيون كتجي لديك البوان. غادي دير كنترول الت اف باش ترجع للمكان ديالها، وغادي نبدل هاد لونكار بوا وغادي نرجعها هنايا في السونتر باش نشوفو لا روتاسيون مرة أخرى. روتاسيون على السونتر دابا. لونكار بوا هي اللي كتحكم. اوباسيتي هي الشفافية 100%، يعني واضحة 100%. صفر يعني مواضحاش نهائيا، 100% واضحة كاملة. نديرو مثلا واحد انيماسيون على لا بوزيسيون. يمكن لك تتحكم في الانيماسيون اوتوماتيك بهاد الساعات اللي كيبانو هنايا بحال الساعة. مثلا كتاكتيفي لا بوزيسيون في النقطة ديال الوقت اللي بغيتي. هنايا درت لها زيرو، يعني في البداية غتكون ليماج في هاد لا بوزيسيون هذا. غادي نغيرها لواحد العدد، مثلا هنايا 5 ديال السكوند، وغادي ندير لانكار بوا واحدة أخرى كتكريا لا بوا ديال البوزيسيون الثانية. يمكن لك تبدلها أي مكان بغيتي، مثلا نبدل اليمين بحال هكا وترجع تمشي 10 ديال الثواني، وغادي نكري بوا واحدة أخرى وغادي نرجعها للمكان الأصلي ديالها. الأحسن ندير لها كنترول الت اف ترجع المكان ديالها، وتكرير 3 ديال لونكار بوا. غادي نبرك على اسباس، غادي تبدا تانيما ويبان لك لا بوزيسيون ديالها. ملي توصل لهاد لابوا هذا غتولي كترجع حتى توصل لهاد لابوا هذا وتفيكسا، ويبقى غادي ديما بديك لا بوزيسيون. بنفس الطريقة يمكن لك انك دير سكيل ولا لا روتاسيون ولا اوباسيتي كيما بغيتي. مثلا غادي نديرو لا سكيل،
كريت هنايا لونكار بوا ديال النقطة الداخلية اللي غادي تكون فيها. بعد غادي نرجع لهنا وغادي نكري بوا واحدة أخرى ديال السكيل، وغادي ندير البوا السكيل اللي بغيت جديدة. الأحسن هنا نصغرها بحال هكدا، وغادي نجي هنايا مثلا واحد الوقت وغادي ندير بوا واحدة أخرى وغادي نزيد نكبرها بزاف. باغ اكزومبل دابا غادي نبداو لانيماسيون من الأول. هنايا الانيماسيون ديال بوزيسيون ترجع ولا توصل هنا نبدا الانيماسيون ديال سكيل بالشكل هذا. اسباس كتوقف نديرو لا روتاسيون. يمكنلك انك دير في نفس الوقت انك دير اي انيماسيون بغيتي من هادو. مثلا بغيتي دير بوزيسيون مع لا روتاسيون في نفس الوقت يمكنلك ديرها في اي وقت بغيتي. انك مثلا تحيد هاد لي بوان اللي كرييتي، اصبرك غير الساعة بحال هكدا يتحيدو كاملين لي بوان انك اللي كرييتي. يمكنلك انك تستعمل انيماسيون اللي مواجدين كاينه في هاد اللوجيسيال هذا اللي كتجبر معدلين. يمكنلك انك تستعملهم من هاد لافونيتر هادي ديال انيماسيون افي بريزنت انيماسيون بريزنت. هنايا كاين لي زانيماسيون اللي كيكونوا واجدين سواء ديال التكست سواء ديال ليماج سواء ديال باك جراوند الخلفيه كتجبرهم واجدين هنايا. حتى هاد الفونت مبات لكشي كتجي الورك ويندو ورك سبيس كدير ريسيت باغ ديفو للبانيل اللي عندك. نستعملو مثلا نستعملو بيهايفير، نستعملو اونغل روتاسيون اسباس. مثلا هاد الانيماسيون هاديك تكون واجدة. نستعملو انيماسيون واحدة اخرى مثلا السكيل اكزومبل كتبان شي بزاف ولكن انها كتكبر كتولي تنقص. يمكنلك تستعمل هاد لي زانيماسيون اللي هما ديجا واجدين هنايا. كانت هادي الحلقة الثالثة الفيديو الثالث ديال افتر افكت. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة يوتك تيبس. هذا هو الفيديو في سلسلة تعليم برنامج افتر افكت. هذا افتر افكت. افتر افكت هو لوجيسيال يمكنك تستعمله بانك باش تكري انيماسيون الفيديو بحال مثلا اللي كتشوفوا اللي عندي في الخلفيه هنايا. مثلا يمكن لك مثلا انيماسيون ديال لوغو انيماسيون تكست ولا انيماسيون ديال الفورم بحال هكا الشيب اي انيماسيون بغيتي تقدر دابا افتر افكت. اول حاجه غادي نوريكم انك تقدر تيليشارجي هادو افتر افكت